Salam alaikum. En fait, la vidéo, Inch'Allah, غادي نشوفوا l'ajustement non linéaire. L'ajustement non linéaire sont trois types. Dans cette vidéo, غادي نشوفوا le premier type, اللي هي l'ajustement ou la régression exponentielle. La régression exponentielle. واش كنقصدوا بلا régression ou bien l'ajustement exponentiel. Il جبنا deux variables xi, yi. L'observation ديال xi هي x1, x2, x3 حتى xn. وكل valeur من xi correspond une autre valeur yi. y1, y2, y3 jusqu'à yn. Alors, il مشينا نديرو la représentation graphique ديال هاد les deux variables, les deux séries statistiques ما بين xi و yi. غادي نلقاو واحد la courbe دايره بحال هكا. Les ordonnées, les abscisses. x1, x2, x3, xn. x, y1, y2, y3 jusqu'à yn. Mais غادي نمشيو نديرو la représentation ديال هاد البوان نسميوه par exemple A هي هادي. مي نمشيو نديرو la représentation ديال هاد البوان هي B هي هاد البوان هادي. مشينا نديرو la représentation ديال هاد البوان هي هادي هي هاد البوان هادي. نبقاو نكملو la représentation حتى نلقاو واحد نيوج دو بوان داير بحال هكا. الوغ الا مشينا درنا اون droite pour يعني rassembler هاد لي بوين هاد لا ديستريبيسيون دو بوين ولا هاد نيوج دو بوين. الا مشي درنا واحد لا droite غادي يجمع لنا لي بوين اللي كاينين هنا، ولكن هادو غادي يبقاو بعاد، اذن هادي ما جاياش. الا مشينا درنا اون droite تجمع لنا هاد لي بوين هادو، هاد لي بوين غادي يتجمعوا، ولكن غادي يبقاو لنا هاد لي بوين هادو بوحدهم. الوغ هنايا لاجوستمون لينيير ما تعطيناش واحد اون تري بون كوريلاسيون ما بين y و x. الا مشينا درنا كوريلاسيون ما بين x و y selon l'ajustement linéaire غادي نلقاوها فابل، غادي نلقاوها قل من 0 اولا بلس 80 صغيره عليها، واحد الفالور لي صغيره. alors la fonction qui relie x مع y ce n'est pas une droite, ce n'est pas une fonction d'une droite. alors شنو غادي نديرو؟ غادي نديرو changement de variable. changement de variable حنا عندنا deux variables، عندنا x وعندنا y. واش نشونجيو واحد فيهم ولا بجوج؟ غادي نشونجيو seulement واحد فيهم اللي هو y. غادي on pose grand y est égal ln de y. هذا هو changement de variable. بمعنى la fonction qui relie y ما غاديش تبقى ax plus b، ولكن غادي نحولوها هذيك y grand y ولا petit y غادي نحولها ل grand y اللي هي قلنا ln de y اللي غادي تساوي لنا ax plus b. هذه هي لا فونكسيون اللي غادي تربط لنا. بمعنى دوك لي زوبسيرفاسيون ديال xi و yi غادي نديرو grand y est égal à ln de y. x1 x2 x3 etc xn. هنا y1 y2 y3
jusqu'à yn. هذاك changement de variable داك les valeurs de y ما غاديش نبقاو نستعملوها، غادي نبقاو نستعملو la valeur ديال ln de y. إذا غادي تولي عندنا ln de y1 ln de y2 ln de y3 etc. حتى ln de yn. من بعد من غادي نديرو ترانسفورماسيون لهاد لو طابلو، هاد لي فالور ديال y ما نبقاوش نستعملوه، غادي نبقاو نستعملو غير هاد لا فاريابل هادي غران y اللي هي ln de y. ولكن غادي من نلقاو اون فونكسيون غادي نلقاوها بحال هاد لا فونكسيون ax بلس b، وحنا كنا عرفنا بلي ان غران y هي ln de y ou bien ln de petit y. إذن ax بلس b. خصنا نحيدو هاديك ln، ديك ln de y خصنا نحيدوها باش يولي عندنا y، لحقاش en réalité راه عندنا petit y en fonction de x ماشي grand y en fonction، لحقاش حنا درنا changement de variable. إذن خصنا نوجدو العلاقة ما بين petit y et petit x. من بعد ما غادي نلقاو ln de y en fonction de ax plus b، خصنا قلنا نخرجو هذيك y en fonction de x. عندنا واحد لا فورمول تقولنا ان باش نحيدو ln خصنا ندخلو عليها ليكسبونونسيال. ملي كيكون عندك ln دو a، الا بغينا نشوفو a شحال تساوي، خصنا نديرو اكسبونونسيال دو ln دو a، هادي غادي تعطينا a. ln و ليكسبونونسيال سو نوتراليز، واحد يلغي الاخر. اذا هاد لا فونكسيون الاولى اللي عندنا هنا غادي ندخلو عليها ln. اذا باش نحيدو ln ل y غادي ندخلو ln دو y. هادي سي اون ايغاليتي. الا درنا الاكسبونونسيال هنا خصنا حتى في لوتر كوتي خصنا نديرو ليكسبونونسيال. اذا غادي نديرو ليكسبونونسيال دو ax بلس b. هادي غادي تعطينا y ولا بيتيت y، وهادي غادي خصنا نعرفو بلي كاين واحد لا فونكسيون كتقولنا بلي ان اكسبونونسيال دو a بلس b est égal exponentielle a fois exponentielle b. إذا هنا غادي تولي عندي exponentielle ax fois exponentielle b. هاد la valeur c'est une constante exponentielle لواحد le nombre، مثلا exponentielle 7 راه c'est une constante. إذا هادي غادي نرمز لها exponentielle de b، غادي نرمز لها بغون b. واش غادي تولي عندي؟ غادي تولي عندي y est égal exponentielle ax fois grand b. b نردوها من الجهة الأخرى تولي عندي b exponentielle ax. فهمتوا علاش قلنا ajustement exponentiel؟ لأن y s'explique en fonction d'une fonction exponentielle de x ماشي une fonction d'une droite. علاش قلنا exponentiel؟ إذا حنا واش بغينا، واش خصنا نقلبو درك؟ غادي نقلبو على a petit a ونقلبو على grand b. هذيك petit a على حساب هاد لا فونكسيون راه كنا شفناها في لا فيديو الاخرى، راه هي الكوفاريونس ديال x y على
لا فاريونس ديال اكس اللي كنا كتبنا سيغما دو اكس موان اكس بار. اكس بار قلنا هي لا موين دو اكس فوا y moins y bar. Y bar هي la moyenne de y sur x moins x bar au carré. Petit b est égal la moyenne de y moins a y bar. هاد petit b هي هادي. إذا غادي نعوضو هنايا تولي عندنا exponentielle de y bar moins a x bar. هذا هو grand B. Alors باش نفهمو مزيان grâce à l'exemple vous comprenez mieux. غادي نديرو واحد l'exemple وغادي يبان لكم هادشي كامل ساهل. Exercice. Voici l'évolution du nombre d'infections par le coronavirus en Espagne le 1 mars 2020. On a le jour, on a le nombre d'infections. On a le 1er mars, le 5 mars, le 8 mars, le 10 mars, le 12 mars, le 13 mars, le 14, le 15 et le 17. On a 2, 3, 7, 15, 35, 60, 110, 180, 220. Alors, واش خصنا نديرو؟ خصنا نشوفو la fonction qui relie x, y. باش نسهلو المهمة on va s'appuyer à l'excel. غادي نديرو واحد الطابلو فيه ليليمون ديال اكس ليليمون ديال ايكغيك. واحد لا كولون غادي نديرو فيها غران ايكغيك اللي ايت ايغال ln دو ايكغيك c'est-à-dire لوغاريتم نيبيريان ln دو ايكغيك. اون اوتر كولون غادي نديرو فيها اكس موان اكس بار يعني اكس موان لا مويان. وغادي نديرو اون كولون فيها غران ايكغيك موان grand y bar, une autre colonne نديرو فيها x moins x bar au carré, ونديرو une dernière colonne فيها y moins y bar fois x bar. نزيدو نديرو واحد لا لين غادي نديرو فيها لو توتال، واحد لا لين نديرو فيها لا موين. في لا كولون ديال grand y غادي نديرو ln دو y، يعني غادي نحسبو ln ديال petit y. ln ديال 2 شحال تساوي 0.69، ln ديال 3 1.098 etc. La colonne ديال petit y on n'a plus besoin، إذا ما غاديش نحتاجوه. نحسبوا لا موين ديال x يعني هي x بار غادي تعطينا 10.55، ونحسبوا لا موين ديال grand y غادي تعطينا 2.9 etc. نحسبوا x moins x بار و y moins y بار، يعني كنقولوا grand y moins grand y بار. إذن إلا بغينا نفهموا ln de petit y moins la moyenne ديال ln de petit y. من بعد غادي نتأكدوا من الكوريلاسيون كي دايره ما بين petit x et grand y. غادي نلقاوها 0.95 c'est-à-dire une bonne corrélation ما بين x و grand y اللي هي ln de y. من غادي نديرو representation graphique la courbe اللي غادي تعطيها لنا ce n'est pas une forme ديال une droite. إذن حنايا غادي نديرو l'ajustement linéaire ما بين x و grand y. من بعد كيما شفنا في الاكسل نديرو الجدول باش نحسبو لا فالور ديال a و لا فالور ديال b باش نلقاو هاد a و b. a x plus b. عندنا a est égal à la covariance de x y donc x moins x bar fois y moins y bar sur n. n هو le nombre d'éléments. شحال عندنا هنايا؟ هنا عندنا 9 ديال لي زيليمون، اذا غادي يكون عندنا 9 ديفيزي على لا فاريونس، غادي نضربوها في الانفيرس ديالها، اذا تولي عندنا n على من على x moins x bar au carré. إذن a
il y a x moins x bar fois y moins y bar sur x moins x bar au carré. Selon les calculs qu'on a effectués par Excel, la covariance est égale 7,06, etc. La variance 23,35, etc. A est égal 0,30, 0,24. B de la même façon. هذه B صغيرة ماشي B الكبيرة، يعني l'ajustement linéaire يعني باش عاد نديرو لها الترانسفير ونلقاو l'ajustement بين la régression exponentielle. إذا B قلنا est égal à y bar moins AX bar est égal y bar, la moyenne de y bar هي 2,9 moins A لقيناها 0,3024 fois x bar, la moyenne de x est 10,55. Après les calculs, on a trouvé moins 0,288. إذن لقينا A لقينا B. شنو خصنا نديرو؟ خصنا نلقاو la fonction qui relie petit y مع petit x. Alors la fonction grand y est égale 0,3024 x moins 288. واش باقي لنا نشوفو petit y en fonction de x اللي قلنا غادي تكون على شكل petit y b fois l'exponentielle de ax. Alors maintenant ln de y est égal à 3024 x moins 0,288. Alors, on a l'exponentielle. L'exponentielle de ln de x est égale 0. L'exponentielle de 0,3024 x moins 0,280. Alors, on a y. Alors, on a l'exponentielle de moins 0,280 fois exponentielle 0,3024 x. إذن غادي نحسبوا هاد لا فالور ديال l'exponentielle moins 288. غادي نلقاو 0,75 presque exponentielle 0,30 x. Alors, حنا لقينا l'équation. Quelle est son utilité? L'utilité ديال هاد l'équation هو أننا نديرو une prévision. مثلا غادي يقولوا لنا في le 30 mars quel est le nombre des personnes qui sont infectées par le coronavirus. غادي نديرو y30 est égal 0,75 exponentielle 0,30 fois 30 est égal. Après les calculs نشوف غادي نلقاو بلي كاين 6077 personnes seront infectées. بمعنى في le 30 mars يعني après un mois même l'enregistrement des personnes infectées ou bien les cas غادي نلقاو بلي ان au bout de 30 jours يعني au bout d'un mois غادي نلقاو بلي 6077 personnes seront infectées. هذه c'est une prévision يعني بهاد l'équation. Voilà خوتي j'espère تكونوا فهمتوا هاد l'équation. اذا ركزوا مزيان راه فاسيلمون هنايا خصنا غير نديرو الشونجمون دو فاريابل يعني هذيك بيتيت y خصنا نترانسفورميوها لغران y اللي هي ln دو y باش نلقاو واحد لا فونكسيون اللي تربط لنا او اللي تفسر لنا y ب x. السلام عليكم.